أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. वीडियो अच्छी लग रही है तो जा भी लाइए, लेकिन बाहर में थोड़ी नहीं ये भी लाई हुई है मेरे पास वीडियो खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء
صدق الله